صلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو مرض أن تضعوا أسلحتكم واحذروا أسلحتكم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القول إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وتكتمون من الله ما لا يعلمون كان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يخدعون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا خصيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا ومن يجادل عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب نفسا فإنما يكسبها كان الله عليما حكيما ومن يكسب إثما خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لعن طائفة منهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الذين عليك الكتاب والحكمة ما يحكمون تعلم